ساي تو الموند، معكم يوسف العاصي في ابيزود جديده من العاصي شانيل. اليوم وصلنا لابيزود رقم 5 من ستاتيستيك اللي غادي نشوفوا فيها الفريكونس والفريكونس كومون. الفريكونس ديال واحد لي فيكسيف شنو كنعمل؟ هو البورسونتاج ديال لي فيكسيف مقارنه مع لا سوم ديال لي زيفيكتيف. والفورمول ديالو ساهل. شنو كنعرفوا الفريكونس ايكال لي فيكسيف ديالنا كنقسموه على لا سوم ديال لي زيفيكتيف كاملين كنضربوه في 100 باش كيعطينا بورسونتاج. والفريكونس كومولي كنحسبوه بالطريقه اللي كنا كنحسبوا لي فيكسيف كومولي كرواسون ديال اللي شفنا في ليبيزود اللي فاتت. بنفس الطريقه كنحسبوه. هي هنايا كنا كنعملوه بالنسبه لي زيفيكتيف، ولكن هنايا كنعملوه بالنسبه لي فريكونس. كنعملوا الفريكونس الجديد كنزيدوا عليه الفريكونس القديم وكنبقاو هو هذا. دونك باش نفهموا اكثر هادشي اللي شرحنا تيوريكمون غادي نشوفوا واحد ليكزومبل. باغ اكزومبل عندنا هنايا في واحد لونتربريز بغاو يعملوا ستاتيستيك لي فاكتور ديالو. جبروا بلي عندهم 10 ديال لي فاكتور ما بين 5 و 10000 درهم، ما بين 5000 و 10000 درهم، حتى شنو عندنا اون درهم. دونك كنضربوا في 1000 باش ناخذوا ما نبقاوش نعدلوا الارقام كبار، كنعدلوا ما بين 5 و 10 ومنين كيعدل لنا 1000 درهم. دونك ما بين 5000 و 10000 درهم عندنا 10 ديال لي فاكتور، ما بين 10000 و 15000 ما بين 10000 و 15000 درهم عندنا 60 اكسيتيرا. دونك شنو قالوا لنا؟ تخافي افير كالكولي الفريكونس كومولي. ملي كيقول لك حسب الفريكونس كومولي شنو كتعمل؟ كتزيد جوج ديال لي كولوم اللي فيها الفريكونس، الكولوم الثاني فيها الفريكونس كومولي. الفريكونس كيفاش غادي نعمل الحساب؟ شنو غنعمل؟ عندنا لي فيكسيف 10، دونك غادي نطبقوا الفورمول ديالنا. غادي نعملوا 10 على 200 حيتاش لا سوم ديال لي فيكسيف هي 200. دونك 10 على 200 مضروبه في 100 كتعطيك فيها 5. الفريكونس الثاني ديال 60 شنو غتعمل؟ غتعمل 60 على 200 مضروبه في 100 غتعطيك 30. لي فيكسيف 70 غتعمل نفس الشيء، 70 مقسوم على 200 مضروبه في 100 غادي يعطيك 35. نفس الشيء غتعمل هادو غتعطيك 22.5 غتعطيك 7.5. دونك شنو عملنا؟ شبرنا الفورمول ديالنا طبقناها هي نيت. دابا الفريكونس كومولي شنو غادي تعمل؟ غادي تعمل لي فيكسيف الفريكونس الجديد زائد الفريكونس اللي كان قبل منه. دونك غادي تعمل هاد الفريكونس هذا زائد الفريكونس 5 زائد غادي يعطيك 35. عاوتاني غتعمل 35 زائد 35 غاديك 70. 22.5 غتزيد على 70 غاديك 92.5 بحال اللي عملنا في الابيزود اللي فات، غير عملناها بالنسبه لي زيفيكتيف كما سبق لكم. 7.5 تزيد على 92.5 غادي يعطيك 100. وخصك ملي تحسب الفريكونس كومولي في الاخر مره يجيك يساوي 100 او 99.98 المهم شي فالور اللي قريبه ل 100. هذه هي الفريكونس. كيفاش كنحسبوا الفريكونس كومولي؟ دابا في السؤال الثاني شنو قالوا لنا؟ ترافاي فير كالكولي لا ميديان بار لا ميثود دو فريكونس كومولي. دونك شنو هنا خصنا نحسبوا؟ غادي نحسبوا لا ميديان، ولكن ما نحسبوهاش بالطريقه اللي كنا حسبناها في الابيزود اللي فات. غادي نحسبوها بالطريقه ديال فريكونس كومولي. قبل ما نحسبوها بالطريقه ديال فريكونس كومولي خصنا نعطيو واحد نرجعوا الديفينيسيون ديال لا ميديان. لا ميديان شنو هي؟ قلنا هي اللي كتقسم لنا لي فيكسيف على جوج، يعني كتقسم لنا لي فيكسيف على جوج، يعني القيمه ديالها لا ميديان القيمه ديالها هي 50%، يعني كتمثل لنا 50% من لي زيفيكتيف ديالنا. دونك حنايا ملي يقولوا لنا كالكولي لا ميديان بار لا ميثود دو فريكونس كومولي، اول حاجه كتعمل كتبقاش على 50% فين جات الفريكونس كومولي. دونك 50 فين جات ما بين 35 و 70. هنايا جات 50، دونك 50 جات ما بين 35 و 70. دونك لا ميديان ديالنا فين غادي تجي؟ غتجي ما بين 15 و 20. ديك الساعه شنو غتعمل؟ لا ميثود ديال لانتربولاسيون لينيير. بالانتربولاسيون لينيير غادي تخرج لك لا ميديان ديالك. دونك شنو غادي نعملو؟ 50 ناقص 35 على 70 ناقص 35 كتساوي لا ميديان ناقص 15 على 20 ناقص 15. وغادي تحسب كيف ما حسبنا في ليزيبيزود اللي فات، وغادي ديك لا ميديان ايكال 17.14. وحنايا باش ما ننساوش هما شنو قالوا لنا؟ ب1000 درهم. حنايا ماشي ب1000 درهم. دونك شنو خصنا نعملو؟ خصنا نضربو 17.4 خصنا نضربوها في 1000. ملي غادي نضربو 17.14 في 1000 غادي ديك لا ميديان هي 17400 درهم.
دونك حنا هنايا كنكونوا حسبنا الفريكونس كومولي وكنكونوا حسبنا لا ميديان باغ لا ميثود ديال الفريكونس كومولي. في الدوزيام بارتي من هاد ليبيزود غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوا لي كوارتيل بلا ميثود ديال الفريكونس كومولي. دابا في الدوزيام كيسيون شنو قالوا ترافاي فار كالكولي كيو واحد هو الربع الاول من لي زيفيكتيف. اول حاجه نرجعوا للديفينيسيون ديال كيو واحد شنو قلنا كتمثل 1 إلى 4 من لي زيفيكتيف. يعني كيو واحد اذا بغينا نعطيوها واحد الفالور بالبورسونتاج شنو كتمثل كيو واحد كتمثل هي 25% من لي زيفيكتيف. دونك حنايا ملي يقولوا لنا حسب كيو واحد شنو خصنا نفتشوا على 25% فين جات في الفريكونس كومولي. 25% فين جات هنا ما بين 5 و 35. دونك 25 جات ما بين 5 و 35. دونك كيو واحد فين جات في هذا الانترفال هذا ما بين 10 و 15. شنو كنعملوا ملي كيقولوا لنا حسب كيو واحد اول حاجه كنعملوها كنفتشوا على الفالور ديال 25% فين جات. فتشنا عليها جبرنا ما بين 5 و 35 وكيو واحد ما بين 10 و 15. دونك هنايا شنو غادي نستعملوا انتربولاسيون لينيير. شنو نعملوا 25 ناقصوها من 5 على 35 ناقص 5 كتساوي كيو واحد ناقص 10 على 15 ناقص 10. واضح؟ ديك الساعه غادي تحل المعادله ديالك وغادي تحسب كيو واحد غتجيب هي 13.33. المهم يعني ما حسبتهاش حتى ما بقاتليش لي سباس، ولكن تقدروا ترجعوا لي زيبيزود اللي فاتت غادي تجبروا كيفاش كتحل هاد كيو واحد هذا. دونك جبرنا كيو واحد كتساوي هي 13.33 خصنا نضربوها في الف دائما حيتاش عطاوها لنا ب1000 درهم. دونك غادي نضربوها في 1000 غادي تينا هي 13330 درهم. هذه هي كيو واحد كيفاش كتحسب الفريكونس بلا ميثود ديال الفريكونس كومولي. دابا في الثوازيام بارتي من هاد ليبيزود غادي نشوفوا كيفاش كتحسب كيو 3 بلا ميثود ديال الفريكونس كومولي. كتحسب بنفس الطريقه وبنفس لا مانيير. دابا في الثوازيام كيسيون قالوا لنا كالكولي كيو 3. ما تحسب كيو 3 شنو هي اول حاجه خصنا نعرفوا لا فالور ديال كيو 3 شنو هي. كيو 3 قلنا هو الربع الثالث يعني كيمثل 3 على 4 من لي زيفيكتيف. يعني اذا بغينا نعطيو واحد بورسونتاج شنو كيساوي كيو 3 هي 75% من لي زيفيكتيف. دونك ملي كيقولوا لنا حسب كيو 3 اول حاجه خصك تعرف 75% فين جات في الفريكونس كومولي. 75% فين جات ما بين 70 و 92.5. دونك 75 جات ما بين 70 و 92.5. دونك كيو 3 ديالنا اللي كنباقشوا عليها غادي تكون ما بين 20 و 30. دونك 75 ما بين 70 و 92.5 وكيو 3 ما بين 20 و 30. غادي نعملوا نفس الشيء اللي عملنا من كيو واحد ولا ميديان ديالها. شنو غنعملوا بالانتربولاسيون لينيير. 75 ناقص 70 على 92.5 ناقص 70 شنو كتساوي كيو 3 ناقص 20 على 30 ناقص 20. كتحل المعادله ديالك كتجبر بلي ان كيو 3 شنو كتساوي 22.22 ودائما كنضربوها في 1000 باش حتى شنو ما عطاوها لنا ب 1000 درهم كنضربوها في 1000 كتجينا شنو هي كيو 3 كتساوي 22200 درهم. دونك باش تحسب بخلاصه عامه اون جينيرال باش تحسب لا ميديان ولي كوارتيل خصك تعرف لي فالور ديالو بالبورسونتاج. دونك لا ميديان هي كتمثل 50% من لي زيفيكتيف. كيو واحد كتمثل 25% من لي زيفيكتيف وكيو 3 كتمثل 75% من لي زيفيكتيف. دونك شنو كتعمل ملي كيقول لك حسب واحده من هادو كتبقاش على الفالور ديالها في الفريكونس كومولي. كتكون ديجا تينا حاسب الفريكونس كومولي وكتبقاش على الفالور ديالها في الفريكونس كومولي. حتى هنا كتكون ثلاث ليبيزود ديالنا اللي كانت على لي فريكونس ولي فريكونس كومولي. تلاقاو في لي زيبيزود اللي ماجيين ان شاء الله. ونتمنى كنقول لكم بون كوراج بون شانس بون كونتينياسيون.